هاي بنات، شوكم شخباركم؟ معاكم الميك اب ارتست دانه الصيرفي من الكويت. طبعا اليوم مسويت لكم توتوريال شلون ندمج الشدوات المطفية مع بعض. اهم شيء تركزون في الخطوات والادوات، ان شاء الله راح اكتب لكم اياها في الديسكربشن تحت. بليز بنات لا تنسون تسوون سبسكرايب على القناة ولايك إذا حبيتوا الفيديو وكومنت في الكومنتات تحت. وهذيلا السوشيال ميديا أكاونت ملوتي في سناب وإنستغرام والفيسبوك. مشاهدة ممتعة.